السلام عليكم، كي دايرين؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وتلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال يا ربي. la vidéo ديال اليوم جيت نشارك معكم جوج ديال الوصفات الطبيعية اللي انا شخصيا كنستعملهم وما كنتفرقش معاهم، ووصفات اللي فعاله ومجربه شخصيا. يعني كنعطيكم شي حاجة اللي كنستعملها انا وكنلقى عليها نتيجة عاد غادي نتشاركها معكم ولا عاد كنتشاركها معكم. المهم اول وصفه وهي وصفه طبيعية للعنايه بالشعر. اختي كنتي فاقده الامال في شعرك انه ما كيطوالش ما كيزيدش ما كيقواش، في هاد الوصفة اقسم بالله الا غادي تشوفي من بعدها نتائج، لكن بعد المداومة. مهم كناخذ واحد الكاسرول اللي كتكون يعني ما كطيبيش فيها، كتستعملي فيها كتحتاجيها غير الوصفات بحال هكا. كندير فيها المكونات اللي كتشوفي، درت فيها المهم قلت انا هذيك الكاسرونه كندير فيها البصله وكندير فيها الثومه، اليازير او لا اكليل الجبل والحبه السوداء او لا السانوج. المهم كنضيف على هاد المكونات ولا على هاد الاعشاب كنضيف عليهم كاس حتى جوج كيسان ديال الماء، وكنحطهم كيطبخوا باش ان ديك المكونات تطلق دوك المنافع ودوك الفوائد ديالها في داك الماء. ومن بعد هنا كيف ما كتشوفوا انا حطيتهم فوق البوطه كنخليهم كيطبخوا ويطبخوا maximum واحد 30 دقيقة بحال هكاك ولا واحد 25 دقيقة بحال هكاك حتى كيطلقوا مزيان مزيان. المهم بعد فاش كنكون مخلياهم كيطبخوا فوق البوطه كناخذ واحد ال bol بحال هكا، المهم اي حاجة عندك فين غادي تخلطي. كندير هنايا كندير الحنة اللي كتكون مدقوقه على اليد ومعشبه زوينة، الحنة ديال الطراس. البنات اقسم بالله الا راه الحنة الفوائد ديالها مزيانه وزوينه للشعر، surtout مع هاد surtout الا زدتي عليها هاد الخليط الماء اللي وريتك دابا. المهم هنايا كيف ما قلت انا كندير جوج معالق كبار ديال الحنة، ومن بعد ما طاب ليا ديك المكونات طلقات ليا في داك الماء صافي، كنستي داك الماء وكنخلط به الحنة ديالتي. المهم هنايا كيف ما كتشوفوا انا كنضيف داك الماء على هاد الخليط على هذيك الحنة، ايوا صافي كنحرك مزيان مزيان مزيان. المهم انا كتعجبني الحنة تكون مطلوقه، ما تعجبنيش الحنة تكون ثقيلة بزاف. المهم صافي من بعد ما كنضيف داك الخليط داك الماء على ديك الحنة كنخلطها، ممكن نحركها. البنات اقسم بالله الا هاد الوصفة الا مجربه، وانا شخصيا مجرباها وكنجربها وفعاله ونتائج ديالها زوينة على الشعر. كيف ما كنقول لكم دائما ان الوصفات الطبيعية ضروري كتبغي المداومة وكتبغي انك تداومي، يعني ما يمكنش تعطيكي نتيجة من الاستعمال الاول، ولكن الا داومتيها مرة في السيمانة ولا فوق ما بغيتي دوشي ولا فوق ما بغيتي تمشي للحمام ولا المهم ما خسرتي حتى شي حاجة، ديما هذا الشيء يكون عندك في الدار وجديها وديها معاكي ولا دخليها معاك للدوش، راه مع الوقت غادي تشوفي تغيير كبير في الشعر ديالك ولا حتى في الجسم ديالك. مهم هنا من بعد ما خلطت ديك الحنينه ديالي بداك الماء صافي كنسد عليها وكنخليها كترتاح، يعني كنخليها ترتاح باش ديك المكونات تجانس مع بعضياتها وتتفاعل مع بعضياتها وهكا تعطي مفعول اكثر. مهم هنا كيف ما كتشوفوا انا سديت عليها وغادي نخليها واحد الساعة حتى لواحد ساعتين ترتاح. ايوا صافي من بعد ما كترتاح ليا، من بعد ما ارتاحت ليا الحنينه ديالتي صافي جيت باش نديرها هنايا، بغيت نديرها في شعري. المهم انا كناخذ هاد القريعات هادو راه معروفين، يعني كيجيوني عمليين وكيجيوني ساهلين باش ان الحنة توصل ليا كاع يعني الفروه ديال راسي كاملة. المهم هنايا كنحطها صافي كنعمر بها هاد القريعه هادي. البنات قبل ما ندير هاد الحنة في راسي، يعني كنفك راسي او كنفك شعري، المهم كنمشط شعري وكيعني كنحاول ندير واحد الحركات هكا دائريه للفروه ديال الشعر ديالي باش كتنشط لينا هذه الفروه. المهم المهم نديرو des mouvements للفروه ديال الراس ديالنا. ايوا صافي، المهم صافي وكان appliquer ديك الحنة على راسي. المهم كنبقى هكا غادا غادا كان appliquer ها على شعري وصافي، وكنخليها في شعري واحد ساعة حتى لواحد ساعتين كاع، المهم حتى ل3 السوايع ماشي مشكل. المهم حتى تسالي شقاك، تسالي اي حاجة عندك، خليها باش شعرك يستافد منها. ايوا صافي، مهم كيف ما كتشوفوا ها انا حطيتها في هاد القريعه هادي وصافي، غادي نمشي ن appliquer ها على شعري. ايوا صراحة هاد الوصفة راه زوينة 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 بزاف بزاف، والا داومتوها مرة في السيمانة حتى مرة في 15 يوم غادي تشوفوا فرق كبير في الشعر ديالكم. غتشوفوا تلاحظوا ان شعركم غادي وكيطوال، غتلاحظوا ان الشعر ديالكم الفراغات ولاو تيعمروا. مهم هنايا ندوزو للوصفه الثانية، وهي واحد المقشر اللي رائع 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 للجسم. غادي ديريه، تدخليه معاك للدوش، تديه معاك للحمام. كيخلي كنديرو فاش حتى كنسالي كلشي، هو اخر حاجة كنستعمل. راه صراحة كيخلي اللحيمه ديالك بحال les bébés، وتيعطيك واحد الا كاين شي تصبغات كيحيدو مع المداومه. المهم كينقي لك الصحيحة ديالك، كينقي لك البشرة ديالك. المهم كناخذ واحد le bol، كندير فيه سنيده، يعني السكر الخشن، كندير فيه معلقه ديال السدر مدقوق، وكنزيد هنايا اي gel douche عندكم، اي gel douche كتعجبك ريحته كتستعمليه كتزيديه. المهم كنزيد عليهم شوية ديال الماء دافي. ايوا صافي، كنخلط ديك المكونات مع بعضياتها، كنخلطهم بحال هكا. المهم حتى كتجانس ليا المكونات مع بعضياتها. البنات واخا تشوفوها هكا خفيف، راه فاش كتخليه حتى هو كيرتاح راه كيتقال، راه صافي كيبقى كيتختر. المهم كنسد عليه حتى هو وكنخليه كيرتاح واحد نص ساعة كاع. المهم انا هادشي كنوجدو على تيساع، وكنمشي كنقضي الشغل ديالي، كنمشي ندير شقايه ولا نقرا قرايتي اولا ندير اي حاجة، وصافي كنرجع كنلقى هادشي موجود. مهم البنات راه اقسم بالله الا راه ما شاء الله زوينين زوينين زوينين، يعني وصفات اللي طبيعيه، مكونات اللي اقتصادية، يعني ما تكلفيش على راسك نهائيا. المهم البنات هنا من بعد ما خليت المقشر ديالي ارتاح، انا جيت غير نوريكم حيت انا هذا غندخلو معايا للدوش. المهم ها نتوما كان appliquer هكا على صحتي كاملة. صافي كديري على الصحة ديالك كاملة، وكتبقاي هكا ديري حركات دائريه، كتبقاي تماصي هكا. المهم كتحاولي ان والبنات راه زوينة حتى بالنسبة للبنات اللي كيعانيو من جلد الاوزه، وهذا راه كيعاونوك باش مع الوقت ما غاديش تبقاي تشوفي دوك الحبيبات هكا في الصحة ديالك. المهم كن appliquer مزيان وكنبقى ندير هكا حركات دائريه بحال كنحك هكا. صراحة كيحيد لك التصبغات، الا كاين شي تقشار، الا كاين، المهم كيتحيدوا الصراحة ديال الله. المهم نتوما كيف ما كتشوفوا والفرق كيبان من الاستعمال الاول. المهم ها نتوما مشيت غسلت يدياتي، ها نتوما شوفوا يدياتي راه ما شاء الله كي كيرد لك ليديدات، كيرد لك le corps ديالك كامل، يعني appliquer على صحتك كاملة. الوجه ما كنديرش صراحة هادي الوجه، المهم كنديرو على صحيحتي كاملة وصافي. من بعد ما كنغسل ضروري الترطيب من مورا ما تسالي، المهم مورا ما تدوشي او لا هذا فاش كنسالي ضروري ما ترطبي. وبهكذا كنكون وصلنا لاخر ديال la vidéo. كنتمنى منكم تخليو لي des commentaires زوينين، واللي مازال ما اشترك في القناة يشترك فضلا وليس امرا. والا كانوا كيعجبوكم هاد النوع ديال les vidéos، انا غادي نبقى يعني اي وصفه درتها لراسي او لا لقيت عندها نتيجة راه غادي نتشاركها معكم. وما تنساوش تخليو لي des commentaires زوينين، وما تنساوش تخليو لي اشتراك في القناة و j'aime la vidéo الى عجبكم la vidéo. واي حاجة اي وصفه بغيتوها، سواء للشعر، للضفار، للرموش، اي حاجة بغيتوها فما عليكم الا تخليوها ليا في les commentaires، وانا غادي نحاول نتشارك معكم وصفات اللي طبيعية واقتصادية ومكونات اللي ما غاديش تكلفك، وربما غتلقيها غير في الدار وغادي تخليكي نقيقيه وعاجبك البشرة ديالك، عاجبك صحيحتك. المهم نتلاقاو فيديو.